انا احبابنا نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وعافيه جيده ان شاء الله. العديد ديال عباد الله تيبغيو يبدلوا يعني من ايطاليا، تيبغيو يمشيو لشي دوله اخرى من الدول الاوروبيه كالمانيا مثلا او فرنسا او هولندا. فاتكنا درنا بعض الحلقات يعني على المانيا كذلك على فرنسا. في هذا الفيديو غادي نشوفوا ما يتطلبه الامر يعني للذهاب الى هولندا، لا بالنسبه للناس اللي عندهم الجنسيه ولا بالنسبه للناس يعني اللي عندهم الكارطه ديال السجون. وما نطولش عليكم بزاف، ندخلوا في التفاصيل. كما تعرفوا الاخوان ديالي، البيزي باسي اللي هي تنعنيو بها هولندا، كما قلت لكم من المدن يعني اللي احسن فيها سيستيم ديال الخدمه. كما عرفتوا تيخدموا بارت تايم اللي توصل مثلا الشركه 23 ساعه في السيمانه، وريديتو كيمشيو راه هو 35,000 اورو في العام، وتفضلوا انهم يقضيو يعني البوميريجيو ديالهم بعد الظهر مع العائله او في الهوايات ديالهم الخاصه. اون فوا توصلوا ان شاء الله لهولندا وباغي تريحوا اكثر من 3 شهور كما قلت لكم، غيخصكم ضروري شي اوراق، خصكم دوكومنتي ضروري خصهم يكونوا عندكم، ماشي قلال، ولكن المكاتب الهولنديه مورغانيزيه مزيان، ما غاديش تضيعوا الوقت بزاف على حساب هاد الوريقات. غادي تمشيو بطبيعه الحال لوفيتشو ديال الاناغرافي باش تسجلوا فيه. الموظف راه ديك الساعه ديو معكم باسبور ديالكم بطبيعه الحال كنتو ايطاليين، ولا الباسبور والكارتا دو سيجور ولا كنتو سترانييري. راه ديك الساعه الموظف غيعطيكم واحد ريتشيبوتا، ماشي بحال ايطاليا غادي يجيو الفيجي لي كونترولي ولا شي حاجه، ما كاين لا كونترول لا والو، ماشي بحال ايطاليا. تختلف على ايطاليا في هذه المساله. باش تاخذوا الريزيدنس ضروري يكون عندكم كونتراتو ديال الكرا بطبيعه الحال، ولا كنتو ضيافه عند شي حد يعني عند شي واحد من العائله، ضروري يدير لكم يكتب لكم واحد ليتر ديال الضيافه. ولا كنتو اول مره غادي تطلبوا فيها الريزيدنس في هولندا، ما غاديش تمشيو لكموني، ولكن خصكم تمشيو تبريزونطيو راسكم بالدوكومنت ديالكم عند البوليسيه ديال الاسترانيري وفيتشو ديال الاسترانيري في الكوميساريه. وغادي خصكم بطبيعه الحال واحد الرقم اللي هو بمثابه كوديشي فيسكالي، بحال الكوديشي فيسكالي اللي كاين في الطاليان. هذا غادي تقدروا تاخذوه من المكتب ديال الضرائب اللي كاين في هولندا بطبيعه الحال. نسيت نذكر كذلك لابوليتسا ديال لاسيكوراسيون ديال السانيتا، خص هذه حتى يدير الانسان ضروري هذه المساله هذه حتى هي. المهم هادو كانوا اهم يعني المسائل واهم النقط اللي غادي يقدر يحتاجهم الانسان يعني الا بغى يمشي مثلا لهولندا. ودابا غادي ندوزو نشوفوا الالتحاق العائلي وكل ما تحتاجوا معرفته. المساله اللي تسولوا على بزاف ديال الاخوان ديال الالتحاق العائلي وكيفاش المهاجر يعني اللي كاين هنا في ايطاليا يقدر يجيب يعني شي واحد من افراد ديال العائله ديالو لهنايا. بطبيعه الحال اي واحد ممكن انه يجيب شي فرد من الافراد ديال العائله ديالو، الزوجه ديالو مثلا او الوالدين ديالو مثلا يقدر يجيبوا، او الابن ديالو مثلا يقدر يجيبهم لهنا. بطبيعه الحال اي واحد حاصل عنده بيرميسو ديال السجون ديال الاقامه ديال مده سنه فما فوق، فممكن انه يجيب شي واحد او يحق له الاستفاده من هذه المساله ديال الالتحاق العائلي او الشمل الاسري ان صح التعبير. وهاد الاشخاص هما اللي تتوفروا على شهاده ديال الاقامه من اجل العمل يعني لافولو سوبورديناتو. الاشخاص كذلك اللي تتوفروا على الاقامه الدائمه هنا في ايطاليا، كذلك الاشخاص الذين يقيمون في ايطاليا من اجل الدراسه، الناس اللي جاوا من اجل الدراسه هنا، كذلك الناس كذلك اللي عندهم شي استثمار هنا في داخل ايطاليا ممكن كذلك تما يديروا هذه المساله هذه. كذلك الناس اللي حاصلين على اللجوء تما في ايطاليا راه ممكن انهم تما يجيبوا افراد ديال العائله ديالهم هنا الإيطالية، واللي يمكن يديروا الزوجة أو الزوج، الأبناء الغير البالغين يعني أقل من 18 سنة، الأبناء الذين يعانون مثلا عندهم إعاقة مثلا، هادو ما تيهمش المسألة ديال السن، وخا يكون كاع أكثر من 18 سنة ما كاين حتى شي مشكل. وكذلك الوالدين، ولكن بشرط ما يكونوش عندهم أولاد اللي غادي يقوموا بهم في البلد الأم مثلا في المغرب أو في تونس أو في الجزائر أو أي بلد آخر، يعني ما كاينش أولاد آخرين يعني خوتك مثلا اللي غادي يقوموا بهم
هنا ممكن انهم يعني تجيبوا والديكم كذلك. وحتى لا كانوا عندهم مثلا ابناء الا كانت عندهم اعاقه ولا عندهم شي عجز مثلا صحي ولا شي حاجه، فممكن كذلك انهم ما يقدروش يتكفلوا بهم، فممكن كذلك في هذه الحاله هذه انه يقدر الانسان يجيب الوالدين ديالو اللي تجاوز العمر ديالهم السن ديال 65 سنه. وكذلك ممكن انك تجيب يعني الابن ديال الزوجه ديالك مثلا من شي زوج اخر اذا كان قاصر، ولكن بشرط انه تكون الموافقه ديال الوالد ديالو. وبطبيعه الحال هادشي كله يعني كاينين الشروط اللي خاص توفر فيها المهاجر باش يجيب يعني باش يستطيع انه يدير الطلب ديال الالتحاق العائلي بايطاليا. وكذلك من بين الشروط الاخرى انه يعني الانسان هذا اللي غادي يجلب شي واحد من العائله ديالو مثلا من خارج ايطاليا، انك تكون عندك واحد مدخول سنوي جيد. اي واحد يعني بغى يجيب شي واحد ضروري خص تكون عندك شي مدخول. بطبيعه الحال هذا المدخول هذا راه تيتغير، مثلا كنت غادي تجيب غير شخص واحد او كنت غادي تجيب جوج ديال الافراد مثلا او ثلاث افراد فما فوق، يعني راه هذا المبلغ هذا او هذا المدخول السنوي راه تيتغير. بالنسبه يعني غادي تجيب شي واحد من البالغين مثلا الزوجه ديالك او مثلا غتجيبي انت الزوج ديالك، فالمدخول السنوي خصو يكون يعني على الاقل 8737 اورو. هذا هو المدخول، ما خصوش يكون اقل من هذا المبلغ هذا. الا كان غادي يجلب جوج ديال الافراد يعني بالغين من العائله ديالو، فالمدخول ديالو خصو يوصل ل 11650 اورو سنويا. ولا كان غادي يجلب ثلاثه ديال الافراد من العائله ديالو بالغين هادو كذلك، فالمدخول السنوي يعني خصو يوصل ل 14500 اورو. وفي حالة مثلا غادي تجيب الزوجة مثلا مع الطفل يعني أقل من 14 سنة، فخاص المدخول يكون هو 11650 أورو سنويا. في حالة الزوجة مثلا وجوج ديال الأطفال يعني أقل من 14 سنة يعني غير بالغين، المدخول تيبقى هو 11750 أورو سنويا. في حالة مثلا ديال الزوجة عاوتاني وثلاثة ديال الأطفال يعني أقل من 14 سنة، المدخول تيبقى دائما هو 11750 أورو، ما تيتغيرش لنا المدخول كما شفتوا معايا. في حالة كان الطفل أكثر من 14 سنة فهنا تتعامل معاملة ديال الراشدين، وتدخل كذلك في حساب ديال الأشخاص البالغين بطبيعة الحال، وغادي يطبق عليه داكشي اللي كنا تكلمنا عليه في الاول. وبالنسبه للناس يعني اللاجئين اللي عندهم اللجوء، فهاد الناس هادو معفيين من هاد المساله ديال الدخل السنوي وعندهم الحق باش يديروا يعني هاد الالتحاق العائلي. الى جانب كل هاد المسائل هذه ديال الدخل السنوي ديال هاد الانسان اللي غادي يدير الالتحاق العائلي، في طبيعه الحال ضروري ان الانسان يكون تتوفر على واحد السكن لائق اللي غادي يستقبل فيه هاد الافراد ديال العائله ديالو. بطبيعه الحال غادي يجي خبير اللي غتخصو الدوله اللي غادي يجي يشوف يعني المساحه ديال هذا البيت والتهوئه والاضاءه وكل ما يتطلبه يعني السكن يعني اللائق لاستقبال هاد الاقارب هادو. وملي تتكون متوفره هاد الشروط هادو كما قلت لكم، يعني تبقى على هذا الانسان هذا المهاجر انه يجمع هاد الوثائق هادو ديال شهاده العمل، جواز السفر، داكشي ديال المستندات الضريبيه، شهاده ديال الدخل السنوي تجيبها من عند الكوميرسياليز ديال يقدر يجيبها، شهاده السكنه كذلك، وتقدم يعني بالدفع ديال هاد الطلب هذا عبر الانترنت. البريفيتورا تقدر تصيفط البريفيتورا، بطبيعه الحال راه غادي يعيطوا لك ويحدوا لك واحد الرونديفو باش تمشي لعندهم بهاد الوثائق هادو. وممكن انك ملي تمشي لتما عندهم ممكن انه يطلبوا لك شي وثائق اخرى خصك تجمعها بطبيعه الحال. ملي تمشي عندهم تجمع لهم جميع الوثائق كما قلت لكم، يعني راه تيجاوبوك يعني في واحد الاجل تقريبا ديال واحد 3 شهور هكاك، تقريبا 90 يوم تقريبا راه غادي يجاوبوك ويجي الرد يعني بطبيعه الحال بالقبول او بالرفض. واغلبيه يعني الاوراق هما هذوك مزيانين، حتى حاجه ما كاين حتى شي مشاكل في طبيعه الحال، ما تكونش شي مشاكل، وتيكون الطلب ديالك مقبول باش انه الناس يجيو من المغرب. هاد الناس هادو اللي غادي يجيو مثلا من خارج ايطاليا، من المغرب او من تونس او من الجزائر، المهم على سبيل المثال يعني خصهم تما واحد الاوراق يجمعوها باش غادي يمشيو يدفعوها للقنصليه باش ياخذوا التاشيره ديالهم باش يجيو لايطاليا. طبيعة الحال خاص إثبات القرابة مع المهاجر، عقد الزواج بالنسبة للزوجة أو للزوج بطبيعة الحال الأصلي، وحتى يعني ديروا فوتوكوبي وديروا الترجمة ديالو كذلك.
الحالة المدنية بالنسبة للأبناء كذلك حتى هي ضروري من ترجمة ولي فوتوكوبي، عقود ازدياد، تصاور، وما نساوش بطبيعة الحال جواز السفر اللي يكون يعني باقي فيه الأجل ديالو باقي ما سالاش، على الأقل تكون فيه ديك 6 شهور مثلا. يعني ممكن الإنسان كذلك يتصل بالأجنسية TSL كونتاكت اللي كاينة مثلا في كازا، كاينة في الرباط، يقدروا يعطيكم يعني معلومات اضافيه باش تجمعوا الدوسي ديالكم وتجمعوا الملف ديالكم. بطبيعة الحال غادي تخلوا الرقم ديال الهاتف ديالكم لهاد لاجنسية هادي، يعني في حالة ما تخرج لكم يعني التأشيرة راه تيعيطوا عليكم باش تجيو باش تاخذوا الباسبور ديالكم. يعني راه كلشي واضح، ما تلقاوش حتى شي مشاكل ان شاء الله يعني في هذه المسألة هذه ديال الدفع ديال الاوراق ديالكم لهاد لاجنسية هادي اللي هي اللي تتكلف كما قلت لكم يعني بتوصيل ديال الدوسي ديالكم للقنصلية الإيطالية مثلا في المغرب او في تونس او في اي بلد كما كان. وما عليكم الا تنتظروا يعني النتيجة ديال هذاك الطلب ديالكم، وان شاء الله يكون بطبيعة الحال مقبول مادام جميع الاوراق متوفرة فيه، ما ناقصكم حتى شي حاجة، كل شيء غادي يكون بخير وعلى خير. هذا ما كاين في هذا الفيديو هذا، نتلاقى معكم في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.